استنى بس تسمعني يا اسطى، استنى لما تعمل مش انا بمرايا خلاص كل في نفسي اصلا. انا الخديوي وليا صيتي عصرة اكس بيبسي بيدي منعش وش وكل طريقي كلكم على قدي. انا لما بحضر التكين بقول بديل فريق كتير لازم عندي فن لما تجيب بنفسي دي رقم واحد رسالة عندكم شوية ربي سنة عمل عليكم واحد سنة أسيبك خلاص عامل اللي فيها نبقى لا ده انت يوم ما تيجي عايش جواك جاي وتوصي انك شبعت مين يا سبسي غزال عسل بحبك انتي ظهري ليها هي بنتي مفيش وحيد طويلة خالص اخيرا ما شافك خلي بالك من نفسك لا حسنك على نفسك والله محدش همك هتروح فين عمك هتقول له يلا ده باباكو وشوفوا يلا يا اشكالكو وانتوا مين هتصفوا جبتوا نار محبوس مكانكو مليكي بيك مليكة دي كمان جميلة هقول لكل وقتي انا اللي خالق انا وحيدني لو تكون عرفت تحت وشي وموت الصورة فنفت على انا شاشي عرفت يوم تاريخنا تفردون مين عليكم وقتي خديوي جاي طلع لسانكو عطيكوا المال تتخلعكوا هيك بيتكم شغلكوا يلا هيك زوج مفاكوا مش تعبنا شغلات كامل انا عليكم انا هتعمل على بالمسألة وهمش بعد كلكم انا لا وعيني مينا لا فيك كمان اللي شد حيلة انا عشان بس امشي مينا سلام انكم فيا وحياني مع ناحية انا مين في تيرانيكا وشرح يا اسطى نشبع منك جدع برضه نجدع منك اسف عالمي تشوف انت لو جيت على سكتي مش هيلاقي على الله.
كان خليكوا هنا عشان خليكوا جنب الشنطة. ليه؟ الشنطة انت نازلة تحت يعني؟ انزلي براحتك. كنتش عايزاني انزل، عايزة العب معاكي وتحبني. استغفر الله العظيم. شكرا يا بنت ابوكي اللي قال خليكوا هنا عشان انت مش الشنطة. مصدقاني ان انا اللي مكسرتوش؟ يا ستي ده السكرين انا عادي. عارفة بس انا والله ما انا برضه. انت عارفة انا بيشغلني حاجة؟ لا انا مين عارفة اللي انت ما هيتكلم؟ بتشغلكيش. بابا. بوظ الاخس. انا هروح كده كده اجيب سكرينة جديدة وخلاص. بقول لك انا والله ما انا، انت عارفة يعني ان انا ما غلطتش ستي عادي كبري دماغك. قاعدة. مش مشكلة. طب انت حضرتك رايحة فين يعني؟ صرف على شعرك فلوس وبيعيبولك عليه احسن. لان ندفع فلوس ويعيبوا عليه كمان. تعالى يا يحيى. انا اهو انا اهو. خد يا يحيى. تعال. رايح فين؟ انا هنا حبيبي تعال. لا كنت نازل لي فاكرني تحت. اقعد هنا. تعالى هنا بعيد عن تعالى اقعد هنا اهو هنا اهو. مالناش دعوة. يلا صورلك فيديو البحر اهو. اقعد بس اقعد اقعد. اتفرج بقى يلا. لو كان اي حد اصلا وانت واقف. رايح فين؟ طب روح لبابا عشان ابص عليك. ناديلي ادهم يا يحيى. نعم. مية ليش ستي ولابساها. هي سلسلتها هي اصلا يا يحيى. انا جايبه لها هي. ماما دي جايبه ايه؟ انا لبستها لك حبه بس هي بتاعتها حبيبي. دي بتاعتي. لا دي سلسله بنات مش سلسله ولاد. ولا طب اما اروح اشترك سلسله غيرها. اقعد. انا طالع هنا والصورين. هتطلع وترمي نفسك؟ الصورين. لا مش هصور انا خلاص كفايه زهقت. اقعد هنا. مع السلامه. احلى بابا بتهددني. بص الشنطه السوداء بتاعتي. رايحه فين يا مريم؟ عليكوا عيال. هتفضل رايح جاي كده لحد ما تقع.
مين اللي ضربك؟ هو انت مش تضربيني. الحكاية كده دخلني جوا أكتر. نعم.